مالي دخل باهلي، دائما اقول مالي دخل باهلي، ما علاقة بيهم. هاي تورطت. طبعا ما تورطت بالعيشه هنا، عادي متعود من كان عمري 14 سنه، متعود على هاي العيشه. ف البزازين، انا خايف على البزاز، ما خايف على روحي. هم يخافون على الشيشين. طبعا النبي شيشين، انا الصحابي اثير، انا الصحابي، فالنبي اعلى مني قيمة الشباب، النبي اعلى قيمة مني. نبي شيشين معصوم، اما اثير لا مو معصوم. بس تروح تقول له انت ما تفرقين بين ولدك، اتحدى تقول طرد الشيشين مرة ولا مرة طردته، فهذا اختلاف مو؟ لا يا شباب، ما ارجع اتريق، انا ما اريد نهاية الساعة شباب، كل ساعة نطرد وما اصور لكم. ما ظل اسبوعين واطلع، اسبوعين يعني حتى باكر رجعت او هاي ما ارجع انا طبعا، لا ادري بروحي اسبوعين وارجع، اروح بس اوكل بزازين والله هنا. مالكم دخل، مالكم دخل باهلي، او هم مو اهلي باختصار، مو اهلي، بس انا ما اتدخل بالناس، يعني اصلا ما اتدخل بيهم. خاف تقولون هات تحكي عليهم، لا ما ادخل. انا حكيت العانيته بهذا المكان، انا مقضيها بالسطح تارك من الوسخ. طبعا اذا تريدون تلقبوني بالوسخ.